سيد الوزير. وننتقل لسؤال موجه لقطاع إعادة التراب الوطني وموضوعه حل معضلة المساكن الآلية للسقوط. الكلمة لأحد السادة المستشارين من فريق الأصالة والمعاصرة لتقديم السؤال. تفضلوا سيد الرئيس. شكرا سيد الرئيس، سادة الوزراء، السادة والسيدات المستشارين. لقد تناثلت في السنوات الأخيرة العديد من المأساة المرتبطة بمشاكل المساكن الآلية للسقوط، والتي تحصد في كل فجعة العديد من الأرواح، وخاصة في فصل الشتاء. فأمام وعي الجميع بحجم هذه المعضلة وكذا تقل الخسائر الناجمة عنها، فإننا نسألكم عن الإجراءات التي اتخذتها وزارتكم لتطويق هذه الظاهرة وتفادي تسجيل العديد من الخسائر في الأرواح والممتلكات مستقبلا. وشكرا. شكرا سيد المستشار. الكلمة لكم سيد الوزير للإجابة على السؤال. سيد الرئيس، سيد المستشار المحترم، شكرا على هذا السؤال فيما يخص هذه المسألة. هي حقيقة مسألة أساسية تستحق يقظة مستمرة واهتمام مستمر، خصوصا في الظروف المناخية اللي تتعرفها البلاد. التدخل والعمل ديال الحكومة على 3 مستويات. أولا كان وضع إطار قانوني، بحيث الآن عندنا قانون 94/12 اللي من المميزات ديالو والإيجابيات ديالو هو تيحدد الأدوار والمسؤوليات ديال جميع المتدخلين بما فيهم الملاكين ديال المباني. هذه نقطة، وينبغي تفعيل هذا القانون في أقرب الآجال. ثم كان جانب المؤسساتي، وإذا كاين تأسيس ديال الوكالة الوطنية للتجديد الحضري وتأهيل المباني الآيلة للسقوط، اللي هي الآلية للتدخل، واللي بطبيعة الحال خصنا واش تنشتغلوا باش توقف على رجليها هذه الوكالة وتبدا تعمل في أقرب الأجال. ولكن هذا كله يتطلب الوقت. كان كذلك واحد العدد الأعمال ميدانية. كما تعلمون هناك لجان مختصة لتقوم بواحد الإحصاء مستمر لهذه المباني بالاستعانة بمكاتب دراسات مختصة اللي تتحدد النوع ديال المعالجة، أما الترميم، أما الهدم، أما إعادة البناء إلى غير ذلك. واللي يمكننا نقولوا منذ 2012 فيما يخص هذا البرنامج كان واحد التحول، بحيث كان واحد الإحصاء ديال تقريبا 43,000 منازل آلية للسقوط، مع العلم أن هذا الإحصاء خصو تحيين مستمر. والآن كاين شعنا في العمل ضمن واحد العدد من الاتفاقيات اللي غتمكننا من معالجة 28,000 بناية بكلفة إجمالية ديال 3,64 ملايير ديال الدرهم. كان كذلك البرامج اللي تتعلق بالقصور والقصبات، كذلك برامج تتعلق بإعادة تأهيل الأنسجة القديمة والمدن العتيقة. هذه كلها أعمال، مع العلم أن كان واحد العدد الإكراهات تتعلق بالقبول ديال الخروج من المنزل الواحد. شكرا سيد الوزير. انتهى الوقت المخصص لرد. الكلمة لكم سيد المستشار المحترم. شكرا سيد الرئيس. كنت أتمنى سيد الوزير ترك قليل من الوقت لنتفاعل في الموضوع نظرا للأهمية ديالو. فهذا الموضوع سيد الوزير بغيتكم وأنتم معينين جدد على رأس في هذه الحكومة أنه تختاروا واحد استراتيجية جديدة للتعامل معه، لأنه عنده جوج محاور.
شق يخص المجال الحضاري وهو المدن العتيقه اللي كنهضروا عليها كمدن فاس، مكناس، مراكش، تطوان، طنجه، برشيد، ومجموعه من هناك الاحياء ناقصه الاحياء الهامشيه او ناقصه التجهيز اللي فيها مدن بنايات ايلة السقوط بحال اكلول، بحال تهلا، بحال وداوي، مجموعه من. لكن ما يهمنا اكثر السيد الوزير هو اولا تعامل الحكومه في تدبير المخاطر وانعكاسها على هذه البنايات اللي تصبح في الامطار الخير والثلوج اللي عرفتها المملكه الحمد لله وحنا فرحانين بها غادي تاثر سلبا في المجال القروي على قاطنين الدور، وخاصه السيد الوزير المسائل التقنيه الى حنناها ان الان الضغط ديال البروده من بعد غادي تعرض البلاد لموجه من الحراره تفوق ال 40 و 39. اذا هنا غيبقوا هاد الديور يتهرسوا تولي واحد الماساه كيعيشها المواطن. فإلا كان شي مواطن خاصو تكريم في الوطن هو المواطن اللي ساكن في العالم القروي، لان مشى له حقه اكثر من اللازم، لان هو اللي كيمارس الامن الان في البلد بمساعده الاجهزه الامنيه، لانه هو اللي ساكن في الجبال، فخص التفاته من الحكومه لهذا المواطن اللي ساكن في العالم القروي، لا بنيه تحتيه طرقيه لا قرى لا، واللحظه اللي كيتم انهيار ديال المبنى يتم المحاصره ديالو بضوابط. اذا هنا تسهيل مساطر ديال اعاده اصلاح البنايات وتسهيل المساطر ديالو في البناء وتشجيعه على الاستقرار وعدم الهجره ديالو والمكوث ديالو في ذاك الدوار او الحي او فالسيد الوزير التجربه السؤال اين مصير لجنه اليقظه؟ هي لجنه اليقظه اللي كانت في الحكومات السابقه تاسست وهي اللي كتقدم دعم لبنايه الاية الصقول، واحد الغلاف مالي اللي كيتم دعم بالاسمنت والحديد المسلح لاصحاب هؤلاء البنايات الاية الصقول. هذا يعني يجب الالتفات واستراتيجيه جديده للحكومه في هذا الموضوع. هذا الموضوع ليس بالسهل، لانه غدا نسمعوا واحد المقبره جماعيه، واحد السقوط في بنايه الايلة في مدينه فاس، فكيفاش غيتم معه التعامل معها؟ سيدنا الرئيس عطى التعليمات، فعلى الحكومه التجاوب بواحد السرعه والقضاء على هذا الملف بشكل نهائي. شكرا.